بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين. هنتكلم النهارده على موضوع مهم انتوا بتحبوا تسمعوا عنه، وهو القولون العصبي. هنقول ايه هو اسباب القولون العصبي، هنقول ايه هي اعراضه، هنقول ايه اهم الفحوصات اللي تتعمل عشان تطمنا، هنقول ايه العلاج، فكرته قايمه على ايه. كل الكلام ده هنقوله ولكن بعد الفصل. طيب، هل القولون العصبي ليه سبب؟ بصوا، احنا القولون العصبي بنقول عليها في الطب متلازمة القولون العصبي، وكل ما تسمع كلمة متلازمة تعرف ان احنا ما لقيناش سبب. يعني كلمة متلازمة دي في اي حاجة في الطب تعرف ان هم الدكاترة ما لقولهاش سبب. قالوا بقى اسباب كتير، قال لك حاجات وراثية، قال لك دي ليها علاقة بالبكتيريا، تغيرات في البكتيريا بتاعت القولون، قال لك لا دي ليها علاقة بالحركية بتاعت الاعصاب المسؤولة عن الحركة بتاعت الجهاز الهضمي، قال لك لا دي ليها علاقة بالاعصاب المسؤولة عن الاحساس في ادارة الجهاز الهضمي، قال لك لا دي ليها علاقة بالمخ، حاجات معينة في لخبطة معينة في المخ بينتج عنها كده، قال لك لا دي ناحية نفسية. شفت، قال لك مليون الف حاجة، بس هو في الاخر مفيش حاجة اتفقوا عليها، فاحنا نتفق ان هو ملوش سبب معلن لغاية دلوقتي. امتى اقول ان انا عندي قولون عصبي؟ بص يا سيدي، لو عندك الم في البطن بيستمر لمده 12 اسبوع في السنه، متصلين او منفصلين، ومعاها تغير في الطبيعه، اسهال، امساك، واخد بالك، وغالبا كتير بيبقى مرتبط الاعراض دي مع، في بعض الناس كتير يعني، مع انتفاخ وغازات. طب هل في حاجات لو جت مع الاعراض دي تخليني اقول ده مش قولون عصبي؟ يقول لك كتير. زي ايه؟ ارتفاع في درجه الحراره. مش منطقي يبقى في ارتفاع في درجه الحراره خالص في حاله القولون العصبي. لو في دم في البراز، لو في تعنيه ومخاط باستمرار، لو في انيميا نقص حديد، لو في ارتفاع في كرة الدم البيضاء، كل الكلام ده ما ينفعش يبقى قولون عصبي. لو في خسسان، لو المريض ده جاي وبيخس، لو الم مستمر في البطن ما بيروحش خالص، لو المريض ده جاي باعراض بالمنظر ده فوق سن ال 50 ايه، وافتكر رجله او قولون فوق سن ال 50، القولون العصبي ده في سن صغير، في الميدل ايج، الثلاثينات، لكن لما يجي لي اعراض قولون عصبي فوق سن ال 50 لا اشك. لو بالذات كمان الراجل عنده تاريخ مرضي في العيله، الاورام سرطانيه في القولون بالذات، يبقى لازم ان انا لا ما اخدش الاعراض ببساطه. كل الحاجات دي مهمه قوي، لو لقيتها يبقى لازم ان انا اجو ديبر، ادور اكتر، اعمل الفحوصات بتاعتي اكتر عشان اطمن، ممكن اوصل كمان لمنظار القولون عشان اقدر احسن الشك ان يكون في حاجه تانية غير قصه القولون العصبي دي. طيب، ايه الفحوصات اللي احب اعملها؟ هو غالبا احنا ما بنحتاجش فحوصات كتير لمريض القولون العصبي. يعني لو المريض ده جاي لي بالنوعيه اللي بيبقى معاها امساك، احب اطمن قوي على هرمون الغده الدرقيه، صوره الدم، السي ار بي بتاع الالتهابات، الحاجات البسيطه دي احب اطمن عليها. لو جاي باسهال احب اطمن على التحاليل بتاع اللي هو حاجه اسمها كالبروتكتين، ده بيقيس الالتهابات في جدار القولون عشان لو كان قولون تقرحي او حاجه. احب اشوف برضه هرمون الغده الدرقيه، لان هرمون الغده الدرقيه لو عالي يعمل برضه اسهال مزمن. احب اشوف التحليل بتاع حساسيه القمح، الحاجات دي احب اشوفها كده في السكريننج، مع طبعا صوره الدم والسي ار بي بتاع الالتهابات. لو كل الكلام ده كله طبيعي يبقى احنا كده بنتكلم في اطار القولون العصبي. طيب، العلاج، لو كل الكلام ده طبيعي نورمال والراجل ده قولون عصبي، علاجه ايه؟ نمره واحد، الاكل. هو في اكلات بتزود اعراض القولون العصبي؟ يقول لك اقول لك، وبعض الناس من مرضى القولون العصبي هو بيتظبط بس بتظبيط الاكل. هتلاقي في اكلات معينه معروفه انها بتزود اعراض القولون العصبي، زي ايه؟ زي الشطه، زي الحراق او البسباس، زي اخواتنا اليمنيين بيحبوا يقولوا عليه، زي الحاجات اللي فيها توم وبصل كتير، الحاجات الدهون والسمين والمسبك، الاكل الدسم التقيل ده بيبقى هضمه صعب ويتعب مريض القولون العصبي جدا. فدي من الحاجات اللي هي ما نفضلهاش لمريض القولون العصبي. برضو الناس اللي بيبقى عندهم انتفاخات وغازات كتير نحب ان احنا نقلل لهم من البقوليات، الفول والطعميه والعدس، الحاجات دي لانها بتعمل لهم انتفاخ وغازات كتير. طيب، لكن ايه الحاجات المفضله اكتر؟
يعني مثلا لو بنتكلم عن مرضى القولون العصبي اللي هم عندهم امساك، دول يحب قوي ان انا يشربوا سوائل كتير قوي، احب قوي ان هم ياخدوا الفايبرز اللي موجوده في الخضار، في الفاكهه، في الحبوب الكامله زي الشوفان، زي البليله. الحاجات دي كويسه قوي، بتساعد على الاخراج وتحسن حركيه الجهاز الهضمي عندهم. فمهم قوي ان انا اعرف المريض بتاعي هل هو شكوته ايه، هل هو قولون عصبي بتاع الامساك، ولا قولون عصبي بتاع الاسهال، ولا قولون عصبي هو الالم اكتر حاجه تعباه. دي مهمه قوي، وعلى اساسها ببتدي افصل العلاج. يعني لو المريض ده قولون عصبي مشكلته امساك، يبقى انا بشتغل على قصه الامساك دي اكتر. مشكلته اسهال، يبقى بدي ادويه خاصه بالاسهال انها تحسن موضوع الاسهال ده ويخلي المريض دوت يتبرز بشكل طبيعي. لو مشكلته الم، يبقى بشتغل على الحاجات بدي ادويه اللي بتشتغل على الاعصاب بتاعت الجهاز الهضمي فتقلل من احساس المريض ده بالالم. يعني دي الاساسيات بتاعت القولون العصبي. واحب دايما اقول حاجه مهمه قوي، ان مش كل الم في البطن يبقى قولون عصبي. دي مهمه جدا، لان اي واحد يجي لك بطنه بتوجعه يروح للدكتور يقول له قولون عصبي، زي ما يكون البطن دي كلها فضيت خالص وما عادش فيها غير القولون. طب ما ممكن تبقى التهاب في المراره يا جدع، طب ممكن يبقى في المعده عنده قرحه في المعده او التهاب في المعده، ممكن يبقى التهاب في البنكرياس، وممكن يبقى مشكله في الكلى، راجل عنده عصوه في الكلى وعامله الم في الظهر ومسمع لقدام. اذا في حاجات كتير قوي في البطن مهمه قوي غير القولون العصبي. عشان كده انا دايما بقول السماعه بتاعتي انا كدكتور جهاز هضمي هو السونار. لما بيجيني المريض كده بيشتكي من الم في بطنه، امساك، اسهال، لخبطه، اي حاجه، احط السونار كده، بتديني طمانينه بشكل كبير ان انا ابص كده على الاعضاء، كده ابص على المراره، ابص على البنكرياس، ابص على جدار القولون كده بالسونار، ابص على الامعاء كده اشوف كده شكلها عامل ازاي. بوصل لطمانينه بشكل كبير قوي، يعني حتى قبل ما بطلب الفحوصات ده بحد ذاته بيطمني وبيخليني ابقى واصل لتقريبا 90% من التشخيص بتاع العيان. بيكملها لي بعد كده الايه الفحوصات اللي احنا بنطلبها ده عشان نطمن ان المريض بتاعتنا فعلا هو مريض قولون عصبي. طبعا ما فيش طبعا لغايه دلوقتي ما فيش اختبار اقدر اعمله اقول ده قولون عصبي باختبار واحد، ما فيش الكلام ده. هو قولون عصبي بيتشخص باستبعاد الحاجات التانية، ان انا استبعد ان ما فيش التهابات، استبعد ان ما فيش اورام، استبعد ان ما فيش لخبطه في الغده الدرقيه، استبعد ان ما فيش التهابات. كل الكلام ده بعمله بشوفه في التحليلات وبشوفه في الاشعه عشان اطمن ان انا ما عنديش حاجه مسببه اللخبطه اللي بيشتكي منها العيان دي. اتمنى ان انتوا تكونوا عجبكم الفيديو ده واستفدتم بيه. اتمنى ان اللي لسه بيتفرج علينا ما انضمش لقناتنا قناه هيباتو كلينيك يشرفنا بالاشتراك، بيعمل سبسكرايب، بيفعل زر الجرس عشان يصلوا كل فيديو ننزله. دمتم في امان الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.